واقف موقع وادي البلدور شرق عرعر. حول النهار ليل سبحان الله. يلا المستعان. لا إله إلا الله. الله يستر الله يستر. الحين ما وصلت عندي طبعا، هذه للحين فوقي قاعد تمشي. لا إله إلا الله. الله يستر. الله يستر. طبعا هناك ما في أي شيء. سبحان الله سبحان الله. أكثر ظلام جاي من هناك. الغيمة عالية. لا إله إلا الله. لا إله إلا أنت. الدنيا صارت ظلام، صار ليل. كأنها فترة الليل. من هناك نهار. صار ليل ليل. عايز أمام شيء. شنو هذا؟ والله الله يعافيك. الله يستر. الله يستر. امشي امشي. كرم الدنيا. لا إله إلا الله. لا إله. يا سبحان الله. سبحان الله عشان تمشي. يا سبحان الله. يا سبحان الله. التاسعة 51 دقيقة يوم الجمعة 28/7/1442 للهجرة. تلاحظون الرياح قوية والرؤية شبه منعدمة. مدينة عرعر. نسأل الله أن يلطف بنا ويرحمنا برحمته يا رب. أخوكم الرويد.
حمراء. إله استرنا إله استرنا. لا استرنا. هاي استوى وصلت. صار لها ربع ساعة من وصلت. لا دخيلك يضربك. الساعة 9:52 مدينة عرعر 28,7400. بدأت تطايح. حمراء حمراء. الساعة طبعا 10 صار 10 الصبح. الصباح في عرعر.